السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة تاويل داري مع فاتحة. اليوم ان شاء الله نشارك معكم كيفاش نحيدوا هاد السفيفه هذه اللي كتكون في الزيف ديال حياتي. واحد الاخت قالت لك كتخسر ليها الزيف، من طبيعة الحال خاصها تحيد. انا غنوريكم كيفاش تحيدوها. اللي جاتها واعرة كيفاش تقطعها بالمقص، خاصها تسل واحد الخيط. قبل ما نبدا معكم غادي نجاوب واحد الاخت قالت لك بدير مشروع ديال الزيوفه ديال حياتي. بالنسبة لي انا هذا دايرة خفيف، فيه ثلاثة الخطاط. ياك غادي ديري، غادي تشدي الثمن ديال الزيف وغادي تشدي الثمن ديال الصابره، لان الصابرة اولا الحرير كتختلف. هاد الفتله رخص من هادي زايدة بدرهم وهادي ناقصه بدرهم. غادي ديري ثمن الفتله وغديري ثمن الزيف وثمن خدمتك وتبيعيهم. دابا على كيختلف على حسب المدون. هادشي اللي كاين. الاخت الثانية المصرية اللي قالت لك اشنو هو الزيف. الزيف حنا كاين اللي كيقول لي زيف حياتي، وواحد المنطقة اخرى تيقول لهم الدرة. التومه الزيف شنو هو؟ هو عندكم نتوما الطرحة. هاد الزيف حياتي ما كاينش شي دار في المغرب وما فيهاش، هذا كنستعملوه للحمام. هذا الجواب الاخت المصرية. بالنسبة لي انا ان شاء الله غادي نبدا لكم كيفاش غادي نحيدوا هاد السفيفه. الاخت اللي قالت لك انايا كنعرفش نفصلهم، غتمشي عند مول الثوب غتقولي ليه فصل ليك 4 زيوفه في خطره واحدة، وغطوي الثوب على 4 وغتقطعي صافي، بلا ما تبقاي تعبري ولا حتى شي حاجة. مول الثوب اللي غتفصلي عندو هو اللي غيدير لك. الا كنتي غديري الجملة غديري 4 4 4، غتفصليهم يجوك ساهلين في الخدمة وفي كل شيء. بسم الله. غادي نحيد انا هادي، غادي ندير ليها واحد ليبره، ها انت واحد الخيط خويط رقيق من هنايا غادي نجرو. ها هو هاو غادي نجرو وغيبان لك غتعزل هاد الحاشية، شتو غتعزل. هادي عندكم تسمع شي وحده تقول لك راه المحترفات كيديروا، انا محترفه كتجيني واعرة. حيدوا هادي، خصها تحيد، كتخسر الزيف. هذا في التوابات كلشي كتحيد هاد السفيفه هادي، هاد الصمته. كل واحد اش كيقول ليها، كاين اللي كيقول لها الحاشية، كاين اللي كيقول الصمته، كيقول السفيفه، كل واحد واش كيقول. انا براسي راه كتجيني واعرة. الا خدمتي بها هكا كون على يقين الزيف غادا تحيديه، ما غادي يشريه من عندك حد. انا غادي نحيدو ونرجع معاكم. هاني دابا حليتها، ها نتوما شفتوها، ها حيدت هذاك الخيط، حيدته راه بانت دابا. دابا اللي هي مبتدئة غتضربها بالمقص بشوية بشوية عليها، فهمتي؟ من هنايا بالنسبة لي انا هادو 4 الزيوف غنطويهم على 4 باش نسربي دغيا. اهو وغادي ندير ها غنطوي على 4 وغادي نقطع. انا خدامه غنتبع انا هاد الحاشية كاملة باش ما نغلطش. راه كاين السلان بلاصة اللي سليت، غتجيني ساهله نمشي غادية نيشان ما نخاف والو. نكمل ونرجع معاكم. دابا بالنسبة لي انا غادي نضرب بالمقص، كنعرف اللي خافت تسل الخيط باش تقطعهم ب4 في خطره واحدة، تسل الخيط هنا وتسل الخيط من التحت. نتمنى تكونوا فهمتوني، حيت انا عندي دابا 4 غنضربهم كاملين في خطره واحدة. ها الحاشية اللي حيدت، الحاشية ولا السفيفه ولا شتو، هذه اللي حيدتها من الجناب من الحاشيات. بسم الله على بركة الله. المهم اللي خافت من المقص تسل الخيط وتبدا تفصل. انا عندي 4 هنايا غنضربهم بالمقص دروكا في خطره. بسم الله. غادي نشدو العبار كيفاش غادي نعمروه. للاشارة هاد الستيلوات هادو راه تيتباعوا عند موالين الخيط موالين الحرير، كل واحد وثمنه، كيكونوا مجموعة. هادو خاصين بالثوب، واخا تخططي ما تخافيش منه راه مع الصابون تيحيد. المهم غادي ندخل من هنا ب10 سنتيم، ها هي هادي ما غنخدمهاش، غندير سنتيم ونص، ها سنتيم ونص، ها سنتيم ونص، ها سنتيم ونص، ها هما 1 2 3 4، غندير 4 الخطات، نقدروا نديرو حتى 6. المهم انا غادي نخدم 4 الخطات. يلا نتمنى يعجبكم المحتوى ديال الفيديو، ديروا j'aime، ديروا اشتراك للقناة باش يوصلكم كل جديد، وشكرا على المشاهدة.